الهولنديين شنو كيقولوا علينا. 50 zeker Marokko we komen eraan. شتي شنو قالوا؟ زعما المغاربة حنا جايين لكم، وحتى حنا عندنا الحق نجاوبوهم، وجاوبناهم بحال هكا. في هذا الشيء كامل ان شاء الله هو الماتش اللي غيكون ماتش واعر ما بين المغرب وهولندا، اللي غنستمتعوا به حنا وغيستمتع به العالم كامل. طب مع السلامة انت بقى. خلاص بشكل شبه رسمي هولندا والمغرب في الدور ال 32 اللي جاي من كاس العالم. طبعا انت هتصبر نفسك وان انت رابع عالم وهتعيش على الذكريات، وما تعرفش ان انت ما كنتش عارف تكسب هايتي النهارده، انت كنت في داهية صح؟ طب اتفرج على الماتش الجاي. bye bye. مع احترامي لخوتنا المصريين، ولكن نجاوب هاد خينا حيت مستفز. خويا درتي باننا خسرنا وغادي نخرجوا ونبداو نقولوا حنا الرابع عالميا، حنا الرابع عالميا. وصلتي ليها؟ لا، باقي ما وصلتيش ليها. ملي توصل لهاديك الساعة تقدر تدوي. اما انت راك ربحتي مباراة وحده في كاس العالم اللي هي المدة ديالها 100 عام، يلا ربحتي مباراة في كاس العالم امام من؟ امام نيوزيلندا اللي هي متصنفه 85 في الترتيب في تصنيف الفيفا. عرفتي المغرب اخويا هي تربح اول مباراة ديالو في 86، كنتي انت اخويا فكرة باقي ما تزاديتيش. وامام من؟ امام البرتغال. اندوزو اخويا تصنيف الفيفا، التاريخ ديالكم في تصنيف الفيفا كنتو التاسع عالميا، حنا راه السادس دابا عالميا. غادي تبدا تقول لي لا حكا لعبنا معاكم في الاولمبياد خديتو 6، وليتو كطالبوا الحكم انه يصفر. يعني اخويا فاش تبغي تدوي على واحد المنتخب اللي شرف العرب بطبيعة الحال دوي بطريقة زويونه. ملي اخويا توصل رابع عالميا ولا توصل كاع ال finale، ديك الساعة من حقك انك تبدا تنتقد واحد المنتخبات. انت باقي اخويا لتحت، احترم هذا المنتخب العربي. عايز ذكر في كاس العالم يقابلني، اي ذكر شايف نفسه فرقه يجي يقابلني، ولا تقول لي بقى لا ارجنتين ولا برازيل ولا مغرب ولا عيشه. بص تحمستي شوية انت، لا ما جابش لك الله تحمستي. ومني حطيتي المغرب مع البرازيل والارجنتين راك عارف قيمة المغرب، تبارك الله عليك، الله يعطيك الصحة. ولكن بغيت نقول لك واحد الحاجة، راه 96 عام من 1930 ما ربحتي حتى ماتش في coupe du monde. يلا ربحتي، وشكون ربحتي؟ ربحتي نيوزيلندا اللي هي براسها ما عمرها ربحت شي ماتش في coupe du monde. تحمسوش بزاف اصاحبي، شكون خارج الشوارع البارح والاحتفالات والمنتخب ديالكم كيشطح في ال vestiaire. مزيان تفرح مبروك، ولكن ما تبينش راسك محروم اصاحبي. الحرمان راه صعيب اصاحبي، الحرمان صعيب. حنا راه في 2022 تكاسلنا حنا الاولين في مجموعة 7 نقاط وما خرجناش الزنقة حتى في حتى بدينا كندوزو quart de finale demi-finale كذا. لا صاحبي ما تحملش، راه غتجيبها في راسك وغتولي مصدوم الا تقصيتي ولا شي حاجة من بعد غتولي مصدوم. جوني البوليس ميريكان. البارح مورا ما تفرجت في المنتخب رجعت للدار عيان. الصباح فقت باش نمشي نفطر، تلقيت راسي في الطوموبيل مع بوليسي، والطريق كاملها وانا ما فاهم والو، حتى وصلنا لل poste ودخلنا البيرو عنده. تصدق مغربي وجابني باش يوريني كيفاش كدوز الخدمة عنده. ويلا بغيت نوريكم هاد 20 درهم. بدات l'alarme كتصوني وكان خاصنا نمشيو لها بالزربه، ودزت من واحد ما عرفتش شنو طاري لواحد كيديبلاصا باش يعتق الرواح تاع عباد الله. ايوا هادي كانت هي خدمة ديال الوقاية المدنية. وهنا فين كيتفرجوا في التلفازه، هنا فين كياكلوا، هنا فين كيترينيو، وال salaire ديالهم اقل حاجة 60 مليون العام، وكيخدموها 9 ايام في الشهر. الا بغيتو معلومات اكثر على هاد الخدمة هادي خليوها لي في les commentaires، وإلا جاتكم الفرصة تخدموا هاد الخدمة هادي بهاد ال salaire ولا لا.